السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم كالعادة للإجابة عن أسئلة الإخوة والأخوات المتتبعين الأوفياء للقناة. وبالنسبة للإخوة الذين لم أدرج أسئلتهم في برنامج اليوم، أعدكم إن شاء الله بأنني سوف أدرج أسئلتكم في البرنامج المقبل، متمنيا للجميع التوفيق والنجاح والسداد في حياتكم. وقبل البدء في البرنامج لا بأس أن أشكركم جزيل الشكر على وفائكم وصدقكم واحترامكم وعلى تفاعلكم معي ومع القناة، متمنيا أن أكون دائما عند حسن ظنكم جميعا، وبالتوفيق للجميع. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. أبدأ بالسؤال الأول من طرف الأخ ياسر، يقول: أخي، ما العمل إذا كان للشخص تاريخ أولوية قد تجاوزه على حسب نشرة يوليو 2026 ب8 أشهر، وأكمل وثائقه في 14 ديسمبر 2023، وما زال ينتظر رسالة الموعد والمقابلة من طرف انفيسي لحد الآن في ملف تحمل عائلي فئة F11 ضمن F1. العمل في هذه الحالة وماذا يتوجب علي فعله؟ وهل هناك أمل مع العلم أنه ملفه مكتمل ومقبول منذ مدة ولا مشكلة فيه؟ زكريا هو من المتابعين الأوفياء للقناة. الأخ، أتمنى أن تتفهم الأمر أخي الكريم. أنا أكيد أجيب الكل بدون استثناء على حسب الدور. المهم، بالنسبة للتساؤل المطروح من طرفك، سأجيب على الشق الأول من سؤالك، وهناك سؤال آخر سوف أجيب عليه. إذن على حسب ما استنتجت، أنتم مقدمون على فئة F11، لم شمل الأبناء فوق من 21 سنة، الغير المتزوجون. إذن على حسب ما استنتجت، كل شيء على ما يرام. أكيد ملفكم هو مكتمل، فقط تنتظرون رسالة الموعد والمقابلة. أنتم قلقون وحائرون بحكم أنه مرت 8 أشهر وكل شيء تمام، ولكن الإشكال هو لماذا رسالة الموعد والمقابلة لا زلنا لم نتوصل بها؟ والملف أكيد سنجده لدى القنصلية أو السفارة الأمريكية في بلدكم الأم، لأنه على حسب ما استنتجت الشق الثاني من سؤالك، قلت: أخي جلال، ما عرفتش واش نراسل القنصلية بالدار البيضاء أم انفاسي، بحكم أنه تم توقيفكم. أكيد هذا عائد لورقة التأكيد المتعلقة بأراماكس ليست معكم، مما جعلكم تخسرون الموعد والمقابلة. أكيد التساؤل المطروح من طرفك: هل أتواصل مع ناشونال فيزا سنتر أم أتواصل مع القنصلية الأمريكية بمدينة الدار البيضاء؟ هنا نؤكد مصلحة الهجرة بأمريكا، أي الوسط، المرحلة الثانية، ناشونال فيزا سنتر NVC، انتهت من عملها. العمل الحالي لدى القنصلية الأمريكية بمدينة الدار البيضاء، بحكم أنها استلمت أو توصلت بالملف المتعلق بكم. أكيد أنت توصلت بالموعد بحكم السؤال المطروح الثاني من طرفك، فقط المشكل هو أنه لم تتسجل في أرامكس قبل الموعد والمقابلة. إذن لا داعي للقلق، ولكن نؤكد: إذا أردت التواصل مع القنصلية الأمريكية في مدينة الدار البيضاء ليس إلا. أما بالنسبة للناشونال فيزا سنتر، انتهت إجراءاته. متى ممكن لنا أن نتواصل مع ناشونال فيزا سنتر في حالة أن الملف غير مكتمل وإلى غير ذلك، أو أن الموعد قد تأخر بأشهر طويلة؟ هنا ممكن أن نتواصل مع ناشونال فيزا سنتر في حالة وجدنا بأن هناك مشكل في الملف ولا زال لم يصل إلى السفارة أو القنصلية الأمريكية في بلدكم الأم. أنتم حاليا اشتغلوا على هذه الإجراءات الاستباقية. ضروري ومؤكد أن تتوصلت برسالة الموعد بالقنصلية الأمريكية بمدينة الدار البيضاء. مشكل أنه تم توقيفك بحكم أنه ليست لديك ورقة تأكيد أرامكس. ما عليك إلا أن تتواصل أكيد مع القنصلية الأمريكية
بمدينة الدار البيضاء لتحديد الموعد لكم، وإن شاء الله ليس هناك من مشكل، بحكم أنه أكيد قانون الهجرة الأمريكي يخول لك أن تقوم بهذا الإجراء، وهو التواصل مع القنصلية الأمريكية، لأن الملف هو خارج الولايات المتحدة الأمريكية بالقنصلية ببلدكم الأم. تواصل معهم وإن شاء الله ممكن أمورك تسير مرور الكرام. المهم في حالة أنه وجدت مشكلة في عدم الحصول على الموعد في أقرب وقت ممكن، وهذا غير وارد، لأنه القنصلية الأمريكية ستتواصل معها، وسوف يجيبك الموظف بالقنصلية، وأكيد توضح له مكان من الخطأ والمشكل، وأكيد ستتم إجراءاتكم بخير وسلام، ليس هناك من مشكل. أخي الكريم ياسر، أنت أكيد جنسية مغربي، المدينة التي أنت تقيم فيها حاليا بالمغرب، وكذلك الولاية التي تم فيها التقديم، وإن شاء الله ممكن أننا سوف نتابع معكم ملفكم إلى أن تصلوا إلى بر الأمان. المهم هو أنك توصلت بالموعد، والإشكال يعني لم تتمم الإجراءات المتعلقة بموعدك بالقنصلية الأمريكية. إذن تواصلوا مع القنصلية الأمريكية في بلدكم الأم، وإن شاء الله في حالة وجدت مشكلا ممكن أن تتواصل معي، وسوف أوضح لك أشياء ممكن أن تشتغل عليها، ليس هناك من مشكل. وهناك مكاتب هي مجاورة للقنصلية الأمريكية بمدينة الدار البيضاء، إن وجدت مشكل ممكن أنك تلجأ لها. هناك مكاتب متخصصة أكيد بحجز مواعيد لدى القنصلية الأمريكية، ممكن أنك تذهب عندهم أو تلجأ لهم، وإن شاء الله سوف يحل المشكل. أخي ياسر، وأتمنى أن تتفهم الأمر في حالة أنني لم أجبك سابقا، أنني لا أستثني منكم أحدا، والدليل هو أنه أعجبتك، وأنا مهتم بالكل بدون استثناء، ومرحبا بك. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخ كاسبا، يقول: كثير 10 سنوات أو أكثر، صعب حتى يصبح الأخ عجوز. إذا هذا هو القانون، الموضوع من طرف قانون الهجرة الأمريكي المتعلق بلم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. أخي الكريم، هذا هو القانون الساري المفعول. إذا كان لديك تساؤل آخر أخي فمرحبا بك، متمنيا لكم التوفيق. نقطة كذلك مهمة، ضع في الحسبان بأنه فئة F4 هي التي تأخذ مدة منتظرة لأجل لم شملها إلى الولايات المتحدة، أي لم شمل الإخوة. وهناك الفئة الأخرى والمتعلقة بلم شمل الأبناء المتزوجون، كذلك تأخذ مدة طويلة، وهذا للتأكيد. انتقل إلى الأخ سيمو، يقول: شكرا أخ جلال. العفو. انتقل إلى الأخت منى شاكر، تقول: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام الأخت منى. انتقل إلى عصام الأطرش، يقول: سلام أستاذنا جلال، هل من جديد يخص قرعة 2026؟ وشكرا. العفو. إذا ليس هناك من مستجد، لا زالت إجراءات القرعة الأمريكية لسنة 2026 متوقفة. كذلك بالنسبة للتقديم على القرعة الأمريكية سنة 2027 لا زالت كذلك لم يعلن عن التقديم فيها أكيد. إذا هنا ليس من جديد، وإن شاء الله عندما سوف نتوصل بالمستجدات المتعلقة بالدي في 26 وكذلك الدي في 27 إن شاء الله سوف نوافيكم بها أول بأول عبر القناة. ننتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخت مها، تقول: تحية للأستاذ جلال وتحية خالصة لك. ماذا عن لم شمل العائلي؟ هل هناك قانون جديد يعنى بالتقليص في المدة؟ ليس هناك من قانون جديد يعنى بالتقليص المتعلق بلم شمل العائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية. القانون الذي يشتغل عليه سابقا كمدة منتظرة وكإجراءات منتظرة لا زال هو، ليس هناك من جديد أو شيء أكيد فيه خبر عن تقليص المدة المتعلقة بقانون لم شمل عائلي إلى الولايات المتحدة بكل فئاته. وتشكر الأخت مها عن هذا التساؤل المحترم من طرفك، وأكيد سوف يستفيد منه الإخوة الذين هم طارحون لنفس التساؤل المطروح من طرفك، متمنيا لك التوفيق. أنتقل للأخت سعاد، تقول: السلام عليكم أخي جلال. وعليكم السلام. أنا سعاد، مغربية مقيمة بولاية فيرجينيا منذ 13 سنة.
هل ممكن لي أن أقدم على لم شمل الوالدين رغم كبر سنهم؟ إذا الأخت سعاد، بالنسبة للنقاط التي تفضلت بها، أنت جنسية مغربية مقيمة بولاية بارجانية منذ 13 سنة. أكيد أنت حاصلة على الجنسية الأمريكية بحكم المدة قد تجاوزت 5 سنوات بالولايات المتحدة. أكيد لديك تساؤل: هل ممكن التقديم على لم شمل الوالدين رغم أنهم كبار في السن؟ نعم، ممكن لكم ذلك رغم أن الوالدين أعمارهم كبيرة، وممكن أن تقدمي لهم بدون مشكل، وقانون الهجرة الأمريكي يخول لك هذا بحكم أن الجنسية الأمريكية أنت متوفرة عليها أو حاصلة عليها. أكيد هنا ما دام أنك مقيمة منذ هذه السنوات يعني الطويلة، فأنت إن شاء الله بخير، وممكن لك أن تقدمي للوالدين بدون عرقلة بدون مشكل، متمنيا لك التوفيق ومرحبا بك. انتقل للأخ أشرف، يقول: السلام عليكم أستاذ جلال. وعليكم السلام. أنا مقدم على لم شمل من طرف الوالد منذ أشهر، ولازلنا ننتظر، لم نتوصل بالموافقة لحد الآن. إذا هنا أخي أشرف، هذا عادي. أكيد أنت كما تفضلت مقدم لك من طرف الوالد بأمريكا. لدي سؤال لك: هل الوالد حاصل على الجرين كارد أم أنه حاصل على الجرين كارد مع الجنسية الأمريكية، الولاية التي يقيم فيها الوالد؟ إذا عادي أن تنتظر أخي الكريم. أنت أكدت بأنه التقديم تم منذ أشهر ولم تؤكد على المدة، هل 3 أشهر أو 4 أشهر؟ هذا لازم أن توضحه أخي أشرف في سؤال آخر، وإن شاء الله سوف أجيبك. المهم هو الانتظار. الانتظار هنا هو سيد الموقف. ريثما أكيد تتوصل بالموافقة المبدئية من طرف مركز الهجرة والمواطنة USS، ثم هناك مرحلة بمرحلة تتبع وتتبع إلى أن تصل إلى نقطة الفصل والحسم للحصول على التأشيرة. ننتقل إلى أخ اسمه العندليب، يقول: السلام عليكم أستاذ جلال. وعليكم السلام. أنا قدمت على فيزا لحضور كأس العالم أمريكا، وحصلت عليها بسهولة، وأنا الآن لازلت بأمريكا. هل ممكن أنني أظل في الولايات المتحدة بدون أي مشكل؟ ما نصيحتك لي؟ إذا أخي، بالنسبة للتأشيرة التي أنت متوفر عليها وأنك حاصل عليها ودخلت بها إلى الولايات المتحدة، أكيد هذه تأشيرة سياحة. تأشيرة سياحة لدخول الولايات المتحدة لحضور أكيد كأس العالم، ليس إلا. ولا تخول لك المكوث والإقامة الدائمة بأمريكا. وأكيد السلطات الأمريكية عندما ستجد بأنك خارق للإقامة المؤقتة بالولايات المتحدة بهذه التأشيرة، أكيد هنا سوف يقومون يعني بترحيلك على الفور ولا نقاش معك. وممكن ستجد مشكل مستقبلا إذا أردت التقديم على فيزا سياحة للدخول إلى الولايات المتحدة، لأنه خالقت قانون تأشيرة دخول إلى أمريكا ولن تتحصل عليها مرة أخرى. إذن أخي، نصيحتي لك أن تعود لبلدك، أن تعود لبلدك الأم. نعم، أنت تحصلت عليها بسهولة بحكم أنها تأشيرة مؤقتة. ممكن أنه تتوفر فيك يعني الشروط المطلوبة للتقديم على هذه التأشيرة، ورغم هذا أنت دخلت بفيزا مؤقتة ليست بفيزا هجرة. لو أنه لديك فيزا هجرة، أكيد قانون الهجرة الأمريكي سوف يخول لك الاشتغال على تسوية الوضعية بشكل طبيعي، تتحصل على الجرين كارد، وممكن أنك تحصل على الجنسية الأمريكية. بالنسبة لهذه التأشيرة أخي، فهي مؤقتة فقط لحضور مراسم هذا الكأس ثم العودة لبلدك الأم، ليس إلا. أتمنى أن يكون يعني الجواب واضح، ومرحبا بك. أنتقل للأخ مراد، يقول: أخي جلال، السلام عليك، وتحية محترمة لك، وتحية خالصة لك أخي الكريم. هل ممكن معادلة الشهادة الحاصل عليها في بلدي بالشهادة التي ممكن أن نحصل عليها بالولايات المتحدة الأمريكية؟
إذا بالنسبة للمعادلة أخي الكريم، هناك فارق كبير ما بين الشهادة التي ممكن أن نحصل عليها في بلدنا الأم والشهادة التي ممكن أن نحصل عليها في الولايات المتحدة الأمريكية. والفارق هو شاسع أخي الكريم. ممكن لك العودة إلى برامج عبر القناة، وضعنا فيها نقاط مهمة عن الشهادات التي ممكن أن يتحصل عليها المهاجر بأمريكا، مقارنة بالشهادة التي ممكن أن يتحصل عليها المعني بالأمر في بلده الأم. أكيد سوف تستفيد أكثر وأكثر من هذا البرنامج، سوف تجده عبر القناة لكي تستفيد أكثر وأكثر أخي الكريم. واعلم بأن الشهادات التي ممكن أن يتحصل عليها المعنيون بالأمر في جميع التخصصات والمجالات الدراسية والمهنية بالولايات المتحدة الأمريكية. أتمنى أخي مراد أن يكون الجواب واضح. إذن المعادلة ما بين الشهادة التي يتحصل عليها الشخص بأمريكا ليست هي الشهادة التي يتحصل عليها الشخص ببلده الأم، وهذا للتأكيد. أتمنى لك التوفيق، وأكتفي بهذا القدر من الأسئلة، وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم إلى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي ينتشر الفيديو على نطاق واسع ولكي تعم المعلومة. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم. وبالنسبة للقناة، محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله.